Le langage de programmation numéro 1 وانا تنسجل لكم هاد لا فيديو هو جافا سكريبت. والكثير من لي ديفلوبور اللي تعرفوا جافا سكريبت، ولكن قليلين لي ديفلوبور اللي تعرفوا بانهم يمكن لهم يexécuter جافا سكريبت côté serveur في la partie backend. Actuellement avec l'environnement d'exécution Node.js يمكن لكم تكتبوا un code في la partie backend. Donc, يمكن لكم تعملوا مع la base de données, يمكن لكم ديروا un traitement lourd, يمكن لكم تجيريو les fichiers juste avec JavaScript. Actuellement, ولاو بزاف ديال les frameworks qui se basent sur Node.js بحال لو كا ديال Adonis.js, Sales.js, Meteor.js et autres. Le fameux framework le plus utilisé هو Express.js, surtout ملي تنبغيو ديفلوبيو microservices. Mais actuellement خرجت Nest.js اللي جايب واحد لا ريفوليسيون اكستراوردينير وبغيتكم تعلموا عليه، وداكشي علاش قررت انني ندير لكم هذا الفيديو باش تستافدوا لو ماكسيموم بوسيبل، سورتو بان Nest.js هو لو رومبلاسون ديال Express.js ان شاء الله، وهو باش نبقاو نديفلوبيو المايكرو سيرفيسز فيا جافا سكريبت plus précisément avec l'environnement d'exécution Node.js. دونك واجدين؟ انا واجد، نتمنى نتوما تكونوا واجدين تكملوا معايا لا فيديو جوسكا لا فان، ومن بعد غادي ترجعوا تشوفوا لا فيديو تبراتيكيو بوت كود باغ بوت كود. توعدوني؟ يلا سي بارتي. دونك الموضوع ديالنا هو Nest.js. Nest.js c'est un framework qui se base sur Node.js côté backend bien sûr. Le développement avec le langage JavaScript. تيمكن لكم تعملوا مع لي باز دو دوني بحال لوكا ديال لارافيل، ديال سيمفوني، ديال سبرينغ بوت etc. Donc il se base sur le design pattern MVC model view controller. غادي نشوفوا فيه repositories، فيه لا جيستيون ديال لي زونتيتي بحال لوكا ديال سيمفوني اولا بحال لوكا ديال سبرينغ بوت. دونك الناس اللي هما تيخدموا ديجا في سبرينغ بوت غيجيكم تري سامبل، لا ميم شوز بالنسبه للناس ديال سيمفوني. حاجه واحده اخرى il se base sur le langage TypeScript اللي هي واحد لا كوش سوبيريور على جافا سكريبت. دونك تقريبا غيبان لكم بحال انجولار. الناس اللي خدامين بانجولار خاصكم ضروري ما تعلموا Nest.js. غتولي ديفلوبي في لو كوتي باك اند avec Nest.js و لو كوتي فرونت اند avec Angular، وبالتالي غيولي عندك اون ابليكاسيون تقريبا homogène، نفس اللونغاج، نفس لا فيلوزوفي، نفس لا سانتاكس. دونك اول حاجه خصنا يكون عندنا لونفيرونمون ديكزيكسيون جافا سكريبت او لا Node.js. دونك خاصكم ضروري ما تانستاليو في لا ماشين سوا د لا فيرسيون هادي LTS لي لونغ تيم سيبورتد اللي هي ستابل او لا الكورنت. دونك خذوا اللي بغيتو، ما كاين حتى شي مشكل. ثاني حاجه غير خصنا ماي اس كيو ال لان غادي نتعاملوا مع اون باز دو دوني ماي سيكوال. الوغ عندكم لا بوسيبيتي انكم ديروا لو شوا ديال بليزيور انفيرونمون. الوغ الا كنتو خدامين في ويندوز تنقترح عليكم لاراغون فريمون تري بويسون، كلكم تيليشارجيو لا فيرسيون من الاحسن تيليشارجيو لا فيرسيون فول هذه اللي هي فيها 130 ميجا بيت. سينو الا كان عندك الماك او لا لينكس يمكن لكم تستعملوا دوطخ، مثلا الاكزامبل او لا اللومب او لا المومب او لا دوطخ. المهم خاص يكون عندك ماي اس كيو ال في لا ماشين. كتعرفوا بانه غير خص ان انترميديير ما بين لابليكاسيون اللي هي اورينتي اوبجي اي لو موند ريلاسيونيل غادي يكون هو الماي سيكوال. دونك في هذا لوكا غير خصني ان او ار ام يعني اوبجيكت ريليشن مابين. الاو ار ام اللي تيمشي مع Nest.js لو تيسيبورتي افيكتيفمون Nest.js هو تايب او ار ام. تايب يعني تايب سكريبت، او ار ام اوبجيكت ريليشن مابين. دونك حتى هو غادي نخدموا به. كما قلت لكم ان Nest.js سو باز سور تايب سكريبت، من الاحسن انكم تكون عندكم كيلكو نوسيون، وحتى الناس اللي ما عندهمش دي نوسيون ديال تايب سكريبت يمكن لكم تمشيو لا بلاتفورم ديالي اللي هي البرايت كودين، راه كاينه فيها بليزيور فورماسيون، تمشيو تشوفوا الفورماسيون ديال انجولار. الوغ راه هي نورمالمون بايونت، مي كاينين واحد 20 فيديو بروميير فيديو راه غراتويت يمكن لكم تشوفوهم، راه تنشرح فيهم تايب سكريبت. بيان سور يمكن لكم الا كنتو باغي تعلموا دوطخ لونغاج دوطخ فريم ورك بواحد الطريقه اللي هي بروفيسيونيل و 100% دارجه، ها هما راه كاينه انجولار، سيمفوني 3، رياكت جي اس، جيت اند جيت هاب، كاينه سيمفوني 4، كومون ديفلوبي اون ابليكاسيون مايكرو سيرفيسز via Symfony 4, API Platform et autres.
bien sûr c'est une API اللي هي sécurisée. Donc نبداو ان شاء الله نخدموا بالNest.js. راه كاينه الدوكيومونطاسيون فريمون très expliquée, très bien expliquée اللي هي هذه اللي كنترولوا ليها. Donc pour installer Nest.js في la machine, je préfère انني نستعمل CMider. يمكن لكم تستعملوا Git الا كان عندكم ou là n'importe quel prompt commande عندكم في la machine ديالكم le système d'exploitation. Alors pour installer Nest.js, il suffit de dire npm node package manager install على هي install -g يعني globally في la session ou le nom du package هو nest-cli اللي هو command line interface. cliquons sur entrée وتسناو jusqu'à qu'il se termine. alors déjà انا عندي installé nest.js. الا بغيتو تاكدوا تشوفوا واش عندكم nest ولا لا ديروا nest-version. cliquons sur entrée خاصو يعطيكم بعد l'installation خاصو يعطيكم la version. peut-être عندي la version 6.6.4. très bien. دونك هكذا باش يمكن لكم تفيريفيو واش تانستال عندكم Nest.js. الوغ انا لي بروجي ديالي تنديرهم هنايا في هذا لو دوسيي اللي كاين عندي في الديسكتوب سميتو project. الوغ باش نجينيري ان نوفو بروجي فيا Nest.js يسوفي ندير nest new et le nom ديال لو بروجي. الوغ لو نون بروجي مثلا غنسميه todo. نديرو لا جيستيون ديال todo Nest.js. cliquons sur entrée, on s'en jusqu'à ce qu'il se termine la génération de le projet. alors on a la génération qui va installer les dependencies, les packages nécessaires pour tourner l'application. on va utiliser npm les one node package manager. sinon les cas comme yarn l'alternative de npm que les consommateurs. je préfère installer les packages via node package manager parce que c'est le plus utilisé. alors maintenant qu'il se termine on va aller من بعد لا جينيراسيون ديال لو بروجي تعطينا جوج ديال لي انستركسيون. اول حاجه تيقولنا خاصك تبوزيشناو في لو بروجي اللي هو todo nest.js ومن بعد غادي نلونسي لو سيرفور فيا npm run start. الوغ اول حاجه غادي نبوزيشنا فيه change directory اللي هي cd todo nest.js. اي ابري غادي ندير واحد كلير باش يبان لكم مزيان. نديرو لا كوموند npm run start او الا كان عندكم اليارن غديروا yarn directement start بلا ما ديروا run. دونك هنا عندنا npm دونك نديروا run start. كاين بليزيور مود دونفيرونمون. alors حنا خدامين دابا في لو مود ديفلوبمون. alors شنو هو الفرق ما بين المود هادي او لو مود دونفيرونمون ديف. alors هنا اون فوا لونسي لنا هاد لو سيرفور اون فوا ندير شي موديفيكاسيون باش نفيزواليزي داكشي اللي درت خصني نوقف لو سيرفور ولونسي انوفو يعني ندير غوديماراج لو سيرفور. ما يمكنليش نديرو هاد القضيه خاصها تكون اوتوماتيك. دونك داكشي علاش خاصنا نكونو اون مود ديف اوتوماتيكمون. ملي تنديرو اونغيستري تيدير الغوديماراج ديال لو سيرفور اوتوماتيكمون الهوت ريلود. دونك كليك على اونتري اوتوماتيكمون غيطونسا لو سيرفور في لو بور 3000. انا غادي نوريكم علاش كليكم 3000. غادي نشوفو لا ستركتور او لا لو كونتوني ديال لي فيشي ديال Nest.js. دونك لو سيرفور تلونسا غادي ندوبليكي هاد التاب. غنكليكي على لو بوطون دروا وغادي من بعد ندير دوبليكيت روت. هنايا غيعطيني نفس لاربوريسونس نقول ليه كود دوت باش اوتوماتيكمون يتحل هاد لو بروجي todo Nest.js في الفي اس كود اللي قلنا غادي نانستالي. دونك اول حاجه كاين لو دوسي ديست وهاد لو دوسي فين تيجينيرا لو بروجي في البرودكسيون. ان شاء الله ملي غادي ديفلوبيو ان بروجي Nest.js باش تخدموا في البرودكسيون خاصكم تجينيريو بيان سور لي فيشي جيس وغادي تلقاو داكشي اللي جينيري في وسط هاد لو دوسي ديستان. بون ما تيهمناش دابا بور لو مومون. نود موديولز هما فين كاينين لي باكيج نيسيسير بور تورني لابليكاسيون. الاس ار سي هو لو دوسي فين تيكون لو بوت كود ديالنا لي موديول لي كونترولور لي سيرفيس ريبوزيتوريز لي زونتيتي لي موديل لي دي تي او اكسيتيرا. دونك كاع لو كود ديالنا تيكون في هاد لو دوسي الاس ار سي او تيست. بون بور فير التيست يونيتير اكسيتيرا. جيت اغنور هو الفيشي اللي يمكن لكم تانيوري فيه كاع دي فيشي وكاع دي دوسي ما بغيتهمش يطلعوا في ان سيرفور ديستون جيت بحال لو كا ديال جيت هاب او لا جيت لاب او لا البيت براكيت اكسيتيرا. Alors le fichier le plus important هو الpackage.json. Donc il a حليتو هذا le fichier غادي تلقاو quelques commandes, quelques informations على le projet, la version, le nom, etc. l'auteur. Bon on a l'auteur نقدر ندير محمد إبراهيم pour le moment. Enregistré.
كاينين كيلكو كوموند منهم لا كوموند اللي درنا قبيله اللي هي start 2.dev اللي هو لو بلوز امبورطون هي الديبندنسيز والديف ديبندنسيز. الوغ شنو الفرق بين الديف ديبندنسيز والديبندنسيز؟ ديبندنسيز تنديكلاريو فيه كاع لي باكيج نيسيسير بور تورني لابليكاسيون سوا اون تيست اون ديفلوبمون اون برودكسيون. باغ كونت ديف ديبندنسيز هاد لي باكيج اللي هما في ديف ديبندنسيز valable juste dans le cas ديال test et de développement. donc في البرودكسيون يمكن لينا نحيدوهم ما نخليوهمش، وهكذا لا تاي دو بروجي غادي تصغر بزاف. دونك على بركه الله نشوفوا الاي اس ار سي. alors وسط الاي اس ار سي عندي ان فيشي مين دو تيست وهذا البوستراب ديال لابليكاسيون لونطري ديالو. alors اللي كليكيت عليه غادي نلقاو فيه لا كونفيغوراسيون دو سيرفور فيا نيست فاكتوري ها هي و لو بور اللي تيدير ليها الليسنر او الليسن هو 3000. دونك يمكن لكم تبدلوا لو بور من هنايا. لا غادي نردو انايا 5000 لانه 3000 عندي ان بروجي اللي هو ديجا كيتورن رياكت جي اس. دونك غادي نخليه في 5000 غادي ندير اونغيستري اوتوماتيكمون. دابا راه دار لينا الرولود ديال السيرفور. بور لونسي دابا لابليكاسيون غادي نمشي للنافيغاتور ديالي وهنايا غادي ندير لوكال هوست بلاص 4200 ديال انجولار غادي ندير 5000 وغادي نكليكي على اونطري ونشوفوا لو ريزولتا. دونك عطاني الهلو وورد. كيفاش بانت هذا هلو وورد؟ يلا هو تبع معايا مزيان وشوف معايا كيفاش بانت هاد هلو وورد. غادي نمشيو نشوفوا لو كونترولر. الا كليكيت على الكونترولر غادي نلقاو بانه كاينه فيه اون ميثود اللي سميتها الجيت هلو. لو تيب دو روتور ديال هاد لا ميثود سترينغ. لو روتور سي اون فونكسيون اللي كاينه في ان اوتر اوبجي اللي هي الاب سيرفيس، وهاد الاب سيرفيس سي اون انستونس من ان سيرفيس سميتو الاب سيرفيس. دونك هنا راه كاين عندي الاب سيرفيس هو. الا حليتو افيكتيفمون غادي نلقى لا ميثود جيت هلو اللي فيها لو روتور هو هلو وورد. الوغ غادي نحاول نبدلها ندير سلام لي زامي. درت اونغيستري راه اوتوماتيكمون دار رولود ديال السيرفور. الا مشيت دابا للنافيغاتور je clique sur refresh. donc خدا en considération داكشي اللي كتبت. c'est-à-dire que شكون اللي تيتيكزيكوتا الكونترولور. الكونترولور il va faire appel au service لان السيرفيس هي الداتا لاير. الناس ديال سبرينغ بوت ديال جافا اون جينيرال عندكم واحد لاكوش ديال الداتا لاير هي تيكون فيها لو تريتمون. دونك داكشي اللي غادي نديرو حتى حنا. بوسكو بغيت نجيري دابا لو تو دو من الاحسن انني نكري ان موديول اللي تيجيري فيه اللي تنجيريو فيه تو دو، لانه اون فوا تنخدمو بالنيست جي اس تنخدمو بواحد فريمورك اللي هو سكيلبل ايفوليتيف، يعني يمكن لينا نديرو ان ايكو سيستيم. الوغ في هاد لو كا غادي نجينيري ان موديول. الوغ يسوفي ندير nest generate module et le nom du module نسميه مثلا to dos. je clique sur entrée. alors soit تكتبوا هاد لي مو بهاد الطريقه هادي اولا ديروا لي زالياس اولا لي زابريفياسيون. موديول هي ام و generate هي جي. اوتوماتيكمون ملي تدير جي تعرف هي generate والام هي الموديول. دونك هنا فهاد لوكال موديول معرفوش، دونك من الاحسن انني نكتبو est j module. donc automatiquement génère ليا un module. باش نشوفوا هذا لو موديول كريا لنا ان دوسي سميتو تودوس وسطو تودوس دوت موديول. pour le moment كاين عندنا ان ديكوريتور سميتو الارت موديول. un décorateur c'est une annotation qui sert à appliquer quelques options à la classe. مثلا هذا c'est un module اللي هو sous forme d'une classe. alors pour le moment هذا لو موديول ما عنده لا كونترولور لا سيرفيس لا حتى شي حاجه. alors غادي نحاول نجينيري ان كونترولور اللي غيكون وسط هذا الموديول. شوفوا واش غيطرى لنا الموديول وهنايا غادي تزادوا دو فيشي. خلينا نشوفوا شنو هما هاد لي فيشي. alors غادي نرجعوا للبرومبت كوموند ديالنا اللي هو سي امايدر وغادي نجينيري ان كونترولور. دونك هنا نحيد موديول ندير سي انتر. نتمنى يكون سي هو الكونترولر. بون ما تعرفوش من الاحسن انني نكتب. alors لي فيرسيون قدام ديال نيست جي اس كنا تنديرو غير سي وكان تيتخاد اون كونسيديراسيون بحال لو كا ديال انجولار. مي نورمالمون في هاد لا فيرسيون بوتيتر كاين لا ديفيرونس. alors غادي نرجع encore une fois ونشوفوا شنو وقع في الموديول. دونك اوتوماتيكمون قال لي بانه راه افيكتيتي ولا جينيريتي ان كونترولور. دونك ولا هذا الموديول تيعرف ان كونترولور. علاش؟ لانه افيكتا هذا الكونترولور لاتريبيو ولا الكي
كونترولر وسط موديو ها هو تزاد هنايا اوتوماتيكمون. كاين الفيشي spec دوت تيست هو الفيشي باش نديرو التيست انيتير. بون سي با نيسيسير بور لو ديفلوبمون كاين لكم تحيدوه مي نيسيسير بور لو تيست. دونك يهمنا دابا هو الكونترولر. الوغ لو كونترولور هنايا فين يمكن لكم تجيريو تودو. الوغ باش نجيريو تودو غير خصنا نصاوبو اون ابي بيان سور هنايا في الكونترولر. هاد لابي خصها تكون تتريسبكتي لا نورم ريست ريبريزنتيشن ستيت ترانسفير. شنو معنى ديالها؟ هو انني كاينه واحد لا نورم خصنا نريسبكتيوها. دونك لو مينيموم بوسيبل ديال لي زوبيراسيون نقدروا نديرو على ان موديول ولا اون ابليكاسيون هي لا ريكوبيراسيون دو لا ماس ديال اون تابل او لا بيرسيستانس يعني لونجسترومون او لا موديفيكاسيون او لا سوبريسيون او لا ريكوبيراسيون ديال ان سول اوبجي. دونك هادو هما لي كا بوسيبل او لا لي كا لي بلوز اوتيليزي. دونك هنا في شاك كا خصنا نيكزيكوتيو لا دوموند ولا الريكويست بواحد الطريقه معينه. مثلا بغيت نريكوبيري خاصني ضروري ما نصيفط الريكويست اون فونكسيون جيت ديال HTTP. بغيت نبيرسيستي خاص لا دوموند تكون فيا لو بوست اون فونكسيون ديال HTTP. بغيت نبيرسيستي خاصني نصيفط لا دوموند ديالي في البوت. بغيت نسوبريمي خاصني نصيفطها في الديليت. اوكي دونك غادي نريسبكتيو هادشي هذا كله في هاد لا فيديو وبيان سور في هاد لو موديول ديال تو دو كونترولر. ولكن حنا غادي نتعاملوا مع لا باز دو دوني. لا باز دو دوني غادي تكون اون باز دو دوني ريلاسيونيل اللي هي ماي سيكوال. الوغ باش نتعامل مع لا باز دو دوني ديجا انا عندي لاراغون ماي سيكوال ديجا لونسي في لو بورت 3306 متفقين عقلوا لا دو بورت 3306. ولكن لابليكاسيون باش تقدر تتعامل دابا مع هاد لا باز دو دوني ماي سيكوال غير خصني ان انترميديير اللي هو قلنا الاو ار ام. والاو ار ام يوتيليزي غادي نستعملوه هو تايب او ار ام. Alors خاصنا نانستاليو تايب او ار ام في نيست جي اس. alors باش نانستالي غادي نمشي نستعمل prompt command. غادي ندير npm install. علاش ما درتش داش جي؟ لانه بغيت نانستالي هاد لي باكيج ولا هاد لي ليبراري غير في سان دو سو بروجي. الا درت داش جي ستادير يكونوا جلوبال وانا ماشي بغيتهم جلوبال بغيت يكونوا في هاد البروجي. دونك غادي نانستالي اول واحد اللي هو تايب ORM en général وغادي نانستالي ليبراري ديال تايب ORM اللي هو compatible مع نيست جي اس اللي هو الباكيج سميتو نيست جي اس سلاش تايب ORM. وخاصني انستالي البروفايدر اللي غيكومونيكي مع الماي اس كيو ال سميتو سي اون ليبراري سميتها ماي سيكوال. كليكون سور اونتري ونتسنى لانستالاسيون كي سو تيرمين ونرجع لكم. من بعد l'installation ديال type ORM غادي نمشيو لو بروجي ديالنا ونكريو ان فيشي دو كونفيغوراسيون. غنمشي ل src ونكريي ان نوفو دوسيي نسميه config. ووسط هاد لو دوسيي config غادي نكريي ان فيشي غادي تكون فيه لا كونفيغوراسيون ديال type ORM باش بدا يعرف MySQL. غادي نسميه type ORM. كاين لكم تسميو السميه اللي بغيتو من الاحسن يكون سينيفيكاتيف. هاد لا كونفيغوراسيون ديال type ORM ونسميه config.ts الاكستنسيون ديال الفيشي. سمحوا لينا على الصداع اللي دايرين الدراري هنايا عندي في الشارع قدام الدار دونك تيلعبوا بالكره ساشون كو هادي تنشجع دابا مع 10 وثلث ديال الليل وباقيين تيلعبوا في الزنقه. واو ما عندنا ما نديرو ديزولي. دونك هنايا غادي نكريي اون فاريابل كونستانت نسميها مثلا type ORM options سميوها اللي بغيتوها. بون انا تنحاول ندير شي حوايج اللي هما سينيفيكاتيف مي نعطيها ان تيب. وان تيب كاين parmi هاد لي باكيج اللي عاد دابا درت ليهم لانستالاسيون. الوغ تيب سميتو type ORM module options ونافيكتي ليها لا كونفيغوراسيون. الوغ ملي غادي نجيب هاد لا كونفيغوراسيون غادي نمشي نجيبها من الدوكيومونطاسيون. مع الدوكيومونطاسيون ديال نيست جي اس كليكون سور دوكيومونتيشن وغادي تمشيو للسايد بار لا ليست اللي كاينه ا droite ولا ا gauche هنايا. دونك نمشي للتكنيكس وغتكليكي على داتابيز وغيعطيكم واحد لا كونفيغوراسيون. لا كونفيغوراسيون اي لا سويفونت. غادي ناخذ تايب والهوست والبورت واليوزر نيم باسورد داتابيز اسينكرون ترو. غادي ناخذ هاد لا كونفيغوراسيون هادي ونرجع للبروجي وهنايا غادي ندير كولي. اول حاجه تايب يعني تنقول ليه البروفايدر شنو هي لا باز دو دوني اللي غادي نكومونيكي معاها هو الماي سيكوال. لو هوست
bon حنا خدامين في la machine ديالي donc localhost او لا اذا كنتو خدامين avec une base de données à distance un autre serveur غديروا l'adresse IP ديالها هنايا avec le port. هنايا le port ديال MySQL عقلتو قلت لكم عقلوا على هذا البور اللي هو 3306 دونك هو هذا باش نقدر نكومونيكو مع الماي سيكوال. الوغ اليوزر نيم باغ ديفو الا كنتو تستعملوا ماي سيكوال في ويندوز هي الروت. الباسورد ما تيكونش باغ كونت الا كنتو في الماك راه سميتو روت نيت. لا باز دو دوني نسميوها مثلا to-do داش اولا اندرسكور داتابيز. هنا اونتيتيز تنقول ليه ابارتير من لو دوسي اللي انا فيه ابارتير من هاد لو دوسي غادي نخرج ومن بعد نيمبورط كيل دوسي كاين او سان دو اس ار سي نيمبورط كيل فيشي كاين وفيه بوين اونتيتي قد يكون تي اس او لا جي اس تما فين غادي نلقاو لي زونتيتي. دونك اونغيستري من بعد غادي نمشي اول حاجه هاد تايب او ار ام موديول دونك ما عرفاش خاصنا نامبورتيها كنترول اسباس دونك ما عرفاش alors من الاحسن انني امبورتيها مانيولمون. دونك هاد لا كونفيغوراسيون درناها في هاد لو فيشي تايب او ار ام دوت كونفيغ و عقلوا على لو نون دو لا فاريابل اللي درت لها ليكسبورتاسيون هي تايب او ار ام دونك هنا او نديروها ماجيسكول باش نستعملوا الكامل كيس. مزيان متفقين تري بيان. دونك هاد لا كونفيغوراسيون خصنا نعطيها الموديول برينسيبال اللي هو الاب موديول دوت تي اس باش لابليكاسيون تو اونتيي تعرف تهضر مع هاد لا باز دو دوني فيا تايب او ار ام. دونك لو موديول برينسيبال هو الاب موديول دوت تي اس. هنايا خاصني نزيد امبورتي واحد لو موديول. الوغ لو موديول سميتو تايب او ار ام موديول خاصني امبورتي دونك هو امبورتا تايب او ار ام من ات نيست جي اس. alors غادي ندير دوت ونقول ليه فور روت ونعطيه لا كونفيغوراسيون ديال لا باز دو دوني ديال تايب او ار ام فين درناها في الفيشي تايب او ار ام. وهذيك تايب او ار ام لا كونفيغوراسيون كاينه في اون فاريابل سميناها تايب او ار ام اوبشنز. دونك كنعيط على لو فيشي او باردون على لا فاريابل تايب ORM option هي entrée دونك هي امبورتاها من لابوريسونس اللي قلت ليه. نديرو هنايا فيرغول هكذا دابا ولات لابليكاسيون تعرف مزيان لا كونفيغوراسيون باش تقدر تكومونيكي مع لا باز دو دوني فيا تايب ORM. تري بيان مزيان. شنو دابا خاصنا ندير؟ خاصني نجينيري اونتيتي لونتيتي اللي غادي نستوكي اولا اللي غتكومونيكي مع لا تابل تو دو. دونك خاصني نمشي نجينيري دابا هاد لونتيتي. باش نجينيري لونتيتي غادي نجينيري اون سولمون اون كلاس. نمشي للبرومبت كوموند ديالي ونقول ليه npm اولا باردون nest generate class لو نون د لا كلاس غنسميه هو todo وبغيناها تكون مكتوبه فيها entity. اوكي الوغ هاد لونتيتي غادي نديرها في لو موديول to do. Je clique sur entrée. D'abord, غادي تجينيرا عندي une entité بهاد le nom to do dot entity. Alors, une fois تديرو classe, c'est-à-dire le nom de la classe غيكون بالباسكال case. يلا نرجعو نشوفو هاد l'entité فين هي نورمالمون هي to do entity dot ts. alors هنا غادي تحيدو هاد entity اللي كاينه مي في الفيشي خاصها تبقى سميتها entity. très bien. alors هاد la classe هادي اول حاجه خاصها تيريتي اكستنس اتيريتي من واحد لونتيتي برينسيبال بيز انتيتي انتر. دونك هي دابا امبورطات البيز انتيتي ولكن هاد لونتيتي باش نقولوا بان راه سي اون انتيتي خصنا نعطيها نابليكي لها لا نوتاسيون انتيتي سو فورم دون فونكسيون. دونك هاد انتيتي حتى هي خصني امبورتيها من تايب او ار ام. مزيان très bien. دونك شنو هما لي شون اللي بغيتهم يكونوا في لا تابل اللي غتكومونيكي مع هاد لونتيتي؟ اول واحد هو الاي دي والاي دي اللي غيكون برايمري كي واوتو جينيريت اوتو انكريمنت. دونك اول حاجه خص يكون نمبر وباش نقولوا بان راه برايمري كي اوتو جينيريت تو سامبلومون نستعملوا واحد لا نوتاسيون سميتها برايمري جينيريتد كولوم اللي هو سو فورم دون فونكسيون. اوكي دونك هاد لا نوتاسيون هي اللي غادي تجينيري ديال اي دي في لا باز دو دوني
en tant que primary key et auto increment. Le champ الثاني مثلا نديرو title و title غيكون de type string و نعتبرو sous forme d'un colonne. Alors il suffit نديرو هنايا column sous forme d'une fonction. Alors il بغيت إلا ما درتش ما سبيسيفيتش لا تاي أو ما سبيسيفيتش le type automatiquement puisque عطيتو لنا string غيجينيريه sous forme d'un varchar. Par contre إلا بغيت نخلي هنايا string في l'orienté objet ou في relationnel déclaré texte il suffit هنايا ندير le type اللي بغيت. وانا من الأحسن نخليه by default varchar. شنو باقي حاجة آخر نديرو completed نديكلاريه boolean point virgule وحتى هو sous forme d'un colonne. Alors column enter. Très bien, donc هنايا قديت la configuration او لا les champs اللي غيكونوا في l'entité. شنو من بعد ملي تيكون عندنا l'entité غيخصني repository. repository c'est une classe اللي فيها les différentes fonctions اللي نقدروا exécuter على la base de données. مثلا بغيت نريكوبيري automatiquement كاينه la méthode find هي l'équivalent ديال select all from la table ديالنا. Pour récupérer une seule instance كاينه find one, بغيت نبرسيستي كاينه save كاينه create, pour modifier كاينه update, pour supprimer كاينه remove او la delete. هادو ce sont des fonctions by default كاينين. alors باش نبينيفيسيو منهم غير خصني repository. alors باش نجينيري repository bon نكريا manuellement créer un nouveau fichier نسميه مثلا todo repository.ts. cliquons sur entrée وهنايا غادي ندير export sous forme d'une classe le nom هو todo repository وخاصها تيريتي extends من واحد لا كلاس سميتها repository. ok. alors هاد repository c'est une classe اللي هي générique donc خاصني نعطيه هنايا l'entité اللي غتعامل معها اللي هي todo عاد دابا كريناها دونك كونطري دونك اوتوماتيكمون هي عيطات عليها الفوق. حاجه واحده اخرى باش نقولوا لي بان راه سي اون كلاس ريبوزيتوري ايفيكتيفمون غير خصني واحد لونتيتي او لا واحد لا نوتاسيون سميتها الانتيتي ريبوزيتوري ها هي. وهنايا غندوز ليها كوم بارامتر لوبجي او لا باردون لا كلاس اللي غنتعامل معها لونتيتي todo. مزيان تري بيان. هنا غادي نصاوب لا بروميير فونكسيون اللي غادي لا بيرسيستونس ديال ان todo في لا باز دو دوني. غادي نسميها مثلا create وغادي نستقبل الداتا. دونك الداتا غنستقبل ان اوبجي اللي غيكون فيه مثلا title وغيكون فيه الكومبليتد. دونك كنسميه هذيك الداتا اللي تنستقبلوها يعني غنستقبلها من الاكستيريور. هنا ملي تنستقبلوا شي حاجه من الفرونت فيغ لو باك تنسميوها لا ديسيرياليزاسيون اي لا دينورماليزاسيون. يعني تيكون عندي الداتا خصني نحولها لاوبجي. متفقين؟ alors في هاد لوكا تنسميوها DTO data to object. alors je préfère انني نكري ان اوبجي sous forme d'un modèle new file نسميه todo dot model ولا ندير غير todo ولا نسميها create todo create underscore ولا dash todo dto dot ts. عقلوا على DTO هي data to object. alors هنا غادي تكون sous forme d'une classe donc نexportيها class نسميها todo DTO. la structure tout simplement ندير title نبقى نستقبل شنو عندي اللي فيه title اللي هو لو تيب ديالو string. ندير عاوتاني الثاني اللي هو completed لو تيب هو boolean. نايس. دونك دابا هذا هي الدي تي او اللي نبقى نستقبل الموديل الداتا اللي نبقى نستقبل في todo فيه title and completed. enregistré نرجعو repository. دونك هنايا غادي نكري ان اوبجي دو تيب todo DTO اللي غنبقى نستقبل وملي غنستقبلو خاصني نبيرسيستيه. اوكي دونك غنكري ان اوبجي نسميه todo
DTO لان كاع لي زوبجي ولا لي فاريابل خصو يكونوا سينيفيكاتيف باش الناس اللي تيديروا المانتونونس دغيا يفهم لو كود ديالك. دونك هنا كرييت ان اوبجي من الناس من لو موديل todo DTO ما نساش نامبورتيه. تري بيان. اي ابري اشنو غادي ندير؟ غادي انستانسيي ان اوبجي من لونتيتي. دونك const l'objet نسميه todo. باش نديرو l'instanciation il suffit نديرو l'opérateur new من la classe todo. متفقين؟ متفقين. يلا دونك اول حاجه غادي نديرو todo title. غنافيكتي ليها الداتا فين كاين. عندي اوبجي سميتو todo dto باي ديفولت غادي نستقبل فيه جوج ديال الحوايج title والثاني دونك كنترول سي كنترول في غادي نبدل title باش بcompleted. دونك داكشي اللي تنستقبلو تنافيكتيه لي شون اللي عندي في لوبجي ولا في لونتيتي. من بعد اشنو خاصو يوقع؟ خاصني نبيرسيستي. alors باش نبيرسيستي غناخد لوبجي todo ونابليك عليه اون ميثود سميتها save enregistrer. ومن بعد ما غادي ندير لونجسترومون غادي نروتورني الفرونت اند يعني نعطيه كوم ريزولتا نروتورني لوبجي اللي درت ليه لا بيرسيستونس اللي هو todo. مزيان. تري بيان. شنو هو البروبليم اللي عندنا؟ alors le problème هو ان تعرفوا ان جافا سكريبت تيخدم او مود اسينكرون. شنو المعنى ديال اسينكرون؟ المعنى ديال اسينكرون هو انه ملي غادي اكزيكوتي هاد لا فونكسيون ولا لا ميثود كرييت فيها دي انستركسيون. دونك غي انلونسي الانستركسيون الاولى ما كاين حتى شي مشكل، الثانيه سا مارش، الثالثه سا مارش. هادي سي اون بيرسيستونس اللي غادي يمشي بيرسيستي في لا باز بوتيت غتاخد الوقت وبالتالي جافا سكريبت ما تيوقفش ما غيتسناش لو روتور. دونك اش غيوقع؟ اوتوماتيكمون غيلونسيو ما يتسناش لو روتور وغيروتورني. ملي غيروتورني والو لانه ما داش لا بيرسيستونس. وهنا سي ان كون بروبليم. نقول ليه تسنى. هنا نقول ليه اون فوا تبغي تبيرسيستي في لا باز بيرسيستي على خاطرك وجيب الريزولتا ومن بعد عاد دوز لانستركسيون سويفونت. باش نقول ليه هاد الجمله نقول ليه اويت تمهل وقف. alors une fois دير await غيخص ضروري لا فونكسيون اللي فيها au moins un await تكون ديكلاري async ضروري. très bien. donc une fois تيكون عندي await async and await c'est-à-dire que كاين عندي لا نوسيون ديال البروميس. اللي ما فاهمش شنو هي البروميس يسوفي انكم ترجعوا لواحد البلاي ليست عندي في لاشين ديال نود جي اس غادي تلقاو واحد لا فيديو تنتكلم فيه على البروميس على الكول باك ولا الاسync and await. اوكي سينو يمكن لكم تشوفوا لي فورماسيون اللي عندي اون لين على رياكت جي اس هي فيهم لي بروميس افيك لاكسيوس و انجولار فيه لا البروميس اند لوبزرفابل. دونك ما علينا نكملوا ان شاء الله لو فيديو ديالنا. هنا كاين بروبليم كرييت يقول لي ربما تكون اون كونفيزيون. الوغ غادي ندير كرييت todo باش ما يطراش شي كونفيزيون مع لي فونكسيون اللي هما ديجا كاينين عندي في الريبوزيتوري. Très bien, donc قدينا دابا la première fonction في الريبوزيتوري. فين يمكن ليا نكسبلوتي هاد لا ميثود؟ تو سامبلومون غنمشي نكسبلوتيها فين؟ غنكسبلوتيها في السيرفيس اللي هو داتا لاير. لو سيرفيس جينيريناه نورمالمون فين هو؟ سيرفيس ما جينيريناش ان سيرفيس. فوالا نمشيو نجينيريو ان سيرفيس. alors il suffit انني ندير بلاصه controller ندير service كليكون سور اونتري غيجينيري ليا ان سيرفيس وسط هاد لو موديول. وشنو غادي يدير؟ غادي يدير اوتوماتيكمون ابديت التودو دوت موديول دوت تيست. اشنو غادي يدير؟ غادي يزيد واحد لا لين سميتها البروفايدرز. الوغ شوفوا معايا شنو وقع في تودو دوت موديول دوت تيست هو بروفايدرز وديكلارا سيرفيس. اوكي يعني لي سيرفيس تيديكلاراهم في لا بارتي بروفايدرز، لي كونترولور تيديكلاراهم في كونترولرز، وكاينين دوطخ مثلا اكسبورت الا كنت بغيت نكسبورتي كيلكو شوز من هاد الموديول فيغ ان اوتر موديول. دونك غادي نرشي دابا لو سيرفيس ديالي todo services دوت تيست اللي هو سو فون دون كلاس اللي فيه واحد ديكوريتور انجيكتبل سيتادير يمكن لي انجيكتيه في لي زوتر في لي زوتر كلاس. دونك هنا اول حاجه غادي ندير هو انني غادي نعيط على
الريبوزيتوري اللي فيها لا فونكسيون اللي عاد دابا ديكلاريت اللي هي create to do. الوغ باش نستعملها اللي هي سو فورم دون كلاس ديك الريبوزيتوري غير خصني نانجيكتيها سو فورم دون انجيكسيون دو ديبوندونس اللي هي ديبندنسي انجيكشن. باش نستعمل هاد لا نوسيون غير خصني كونستراكتور. الوغ ندير كونستركتور في تايب سكريبت اللي تيكون هو على هاد الشكل، وهنايا غادي انجيكتي لا كلاس اللي هي الريبوزيتوري ونعطيها لا بورتي بريفيت. غادي انستونسيا ولا غنكري ان اوبجي سميتو مثلا todo repository، وغادي انستونسي من لا كلاس اللي هي todo repository، وما تنساوش انه خصكم تانجيكتيوها اون. الوغ هنا غادي نصاوب اون فونكسيون سمي مثلا سميت create todo، وهنا هاد لا فونكسيون هادي تاهي اي فا ريسيفوار الداتا. حنا نشوفوا الداتا ملي غادي نديرو لا ريسيبسيون ديالها. بون حنا صاوبنا دابا واحد دي تي او سميناه todo دي تي او، غادي نانستونسيه من todo دي تي او، وما تنساوش امبورتي اون هو. الوغ هاد لا ميثود il va faire appel la méthode اللي كاينه في السيرفيس. دونك on va retourner le résultat اللي غادي تعطيها ليا الريبوزيتوري ولا create todo اللي كاينه في الريبوزيتوري. دونك غادي ندير هنايا ديس لوبجي ديالي هو todo ريبوزيتوري، اوتوماتيكمون ندير بوين غيعطيني بلوزيور ميثود، لان الريبوزيتوري تتعامل فيها بلوزيور ميثود، منهم لا ميثود اللي عاد اللي ديكلاريت فيها اللي هي create todo. الوغ هنا خصني ندوز الداتا اللي هي todo دي تي او ونديرو بوين فيرغول. الى عقلتو قبيله لا ميثود déclarer S5, donc le retour c'est une promesse. Donc هنا غادي ندير le retour de la méthode c'est une promesse ديال اش ديال un todo. donc ندير هنايا todo نبدل الكلافي. alors todo وهاد todo c'est l'entité. متفقين؟ voilà l'entité ça marche très bien. voilà. شكون اللي غي اكزيكوتي دابا هاد السيرفيس؟ غنمشي للكونترولر. ويرز هنايا كونترولر، ها هو todo controller دوت تي اس. دونك هادي هو الكونترولور اللي تيجيري ليا لي تودوس. دونك غادي نصاوب هنا اون فونكسيون نسميها مثلا persist todo. الوغ هاد لا ميثود هادي اول حاجه خاصني ندير لا ريسيبسيون ديال الداتا، مناش من الفرونت. دونك في لوكا ديالنا غنستعملو البوستمان. الوغ باش ندير لا ريسيبسيون ديال الداتا من البادي انفويي فيا ان فرونت اند، غير خصني واحد لا نوتاسيون اللي هي الات بادي، هي سو فون دون فونكسيون. دونك هاد ات بادي تا هي خاصني امبورتيها من at nested js slash common. الوغ غادي نشد ديك الداتا ولا داك لوبجي اللي جاي في البادي ونافيكتيه اون فاريابل. نورمالمون شنو هي لا فاريابل اللي غيكون فيها ان todo هي todo دي تي او. دونك نكري اون فاريابل او ان اوبجي todo دي تي او من لا كلاس todo دي تي او امبورتي اون هو. دونك دابا ولا عندنا اوتوماتيكمون تنستقبل الداتا. وملي غنستقبل الداتا شنو غادي ندير؟ تو سامبلومون نعطيها لاياش للسيرفيس. بون لا ميثود اللي كاينه في السيرفيس. الوغ باش نعيط على لا ميثود اللي كاينه في السيرفيس غير خصني الكونستراكتور. برافو عليك. دونك هنا غادي ندير لا بورتي برايفت. الوغ لو سيرفيس سميناه todo سيرفيس، نكري ان اوبجي وغادي انستونسيه من لا كلاس todo سيرفيس. الوغ امبورتينا todo سيرفيس مزيان. متنساوش هنا نديرو لي زاكولات ديال الكونستراكتور. الوغ دابا عندي لوبجي ندير this دوت todo سيرفيس دوت اوتوماتيكمون عطيني لا ميثود create todo. ملي غادي نجيب دابا الداتا غادي نجيبها من todo دي تي او اللي عاد دابا دوزت ولا تنستقبلها فيا البادي. تري بيان. دونك نديرو هنايا بوين فيرغول ونديرو واحد لو روتور. دونك هاد لا ميثود create todo ديكلاريتها في السيرفيس اللي تستقبل الداتا دابا من لو كونستركتور ولا من الكونترولور. وهاد لا ميثود اللي هي في السيرفيس حتى هي ايفا فيغ ابيل لواحد لا ميثود كاينه عندها في ريبوزيتوري. الا مشيتو لريبوزيتوري ديكلاريت اون فونكسيون سميتها create todo اللي تنانستونسي فيها ان اوبجي ومن بعد تنافيكتي الداتا اللي هي ديجا في البارامتر. دونك هنا ممكن ندير لا نوسيون ديال ديستراكتور. دونك نكري ان اوبجي
بهذا الشكل هذا ECMAScript 8 ولا باردون 7 title virgule completed وهنايا غادي نافيكتي ليها to do dto l'objet اوتوماتيكمون الداتا حنا عارف بان هاد to do dto فيها دو attributes title and completed دونك اوتوماتيكمون ملي تنافيكتي ان اوبجي بهذا الشكل تنكري جوج ديال لي فاريابل title and completed وهنايا سي با لا بين انني نديرو to do dto دونك هذه الكتابه الاولى صحيحه حتى هذه صحيحه جو بريفير انكم تستعملوا لي ديرنيير ريكومونداسيون ديال ECMAScript. الوغ حاجه وحده اخرى هاد لونتيتي هادي نورمالمون فين استعملناها في السيرفيس. الوغ باش يمكن لي انجيكتي اون كلاس او سان دون اوتر كلاس فيا لانجيكسيون دو ديبوندونس خاصني نديكلاريها انجيكتبل او لا تيمكن لكم تمشيو لو سيرفيس وهنايا ملي تانجيكتيو لا فاريابل تزيدوا ليها انجيكتبل ريبوزيتوري و تعطيوها لا كلاس ديال ريبوزيتوري بغيتو تانجيكتيو دونك على هذا الشكل هذا at injectable repository وغادي تامبورتيوها من at nest.js type orm. هذه اول حاجه. ثاني حاجه هذا الريبوزيتوري اللي دابا ديكلارينا خاص لو موديول يعرف بانه راه تابع عليه دونك خاصني نمشي لو موديول to.module.ts ونجي هنايا في ديكوريتور او لا نوتاسيون at module نديكلاري لامبورطاسيون نقول ليه بان غادي نستعملو كوم ان فيوتشر في هذا الموديول اللي هو to do repository ديرو اونتر لي زاكولات او لا لي كروشي باش يمكن لكم تزيدوا دوطر ريبوزيتوري الا بغيتو. اوكي دونك هادشي اللي خاصكم ديروا ضروري ما ديروا هاد لي موديفيكاسيون باش ما يكون عندكم حتى شي ايرور. الوغ باش تعرفوا بان راه ما عندكم حتى شي ايرور خاصكم تمشيو تشوفوا هنا يكون كله اونفير الا عطاكم شي حاجه بالاحمر سيتادير راه عندكم دي زيرور وشوفوا لي ريكومونداسيون. حاجه واحده اخرى هو انكم خاصكم تكرييو لا باز دو دوني. الوغ الا عقلتوا في لا كونفيغوراسيون اللي كنا درنا قبيله في لو فيشي تايب orm config.ts قلنا بان لا باز دو دوني غتكون سميتها todo_db دونك هذه هي لا باز دو دوني ديالنا. خاصني نمشي نكري هاد لا باز دو دوني في ماي سيكوال. الوغ غادي نيتيليزي الهيدي اي اس كيو ال اللي عندي في لاغون غنكليكي على هيدي اس كيو ال داتابيز ولا باز دو دوني اي ابري غادي ندير اوفرير وهنايا غادي نكري اون باز دو دوني يسوفي نكليك على انا مسميه لاغون نكري اون نوفيل باز دو دوني داتابيز ونسميها قلنا todo_database والكوليشن الكوليشن من الاحسن نديروها utf8 general كليكون sur OK et voilà donc هي تكريات دابا une base de données todo database مفهوم مزيان. دونك خاصنا نتيستيو دابا لا بيرسيستونس اللي كنا درناها في الريبوزيتوري في السيرفيس ومن بعد اكزيكوتينا الكونترولر ولكن كاين ان بروبليم الا عقلتوا لا قبيله قلنا خاصنا نريسبكتيو لا نورم ريست ريبريزنتيشن ستيت ترانسفير واش حنايا ريسبكتينا هاد لا نورم نورمالمون لا. علاش؟ رجعوا معايا الكونترولر على هاد لا ميثود persist to do نورمالمون قلنا خاصها تيكزيكوتا بواحد لا ميثود http get باردون هنايا بيرسيستونس تمشي بالبوست وبالتالي باش نقول ليه راه هاد لا ميثود خاصها تيكزيكوتا في لوكا ديال البوست غادي ندير هنايا واحد لا نوتاسيون اللي هي at post اللي سون دو فونكسيون وخاصني نامبورتي هاد لو بوست او هيا بوست من at nest.js/common. اوكي دونك شنو هي لا روت اللي غادي تيكزيكوتي دابا هاد لا ميثود؟ La route est très simple. Localhost 2.5000 ou le port /todos mais avec la méthode post. مش جانا todos هي. Donc هذه هي le segment ديال هاد le controller. Donc n'importe quelle méthode عندي ديكلاري هنايا الا بغيت نيكزيكوتيها خاص يكون عارف شنو هي لا ميثود http اللي بغيت نيوتيليزي في هاد لوكا هو البوست وباي ديفولت فيها /todos. دونك الا مشيت دابا البوستمان غادي ندير بوست وقلنا غادي نديرو لو نو دو دومين /todo ونجيو لبعضي ونديكلاري لي شون شنو هما الداتا اللي غنبقى نانفويي اللي هي todo data to object تنصيفطو title and completed. ما تنساوش انكم تختاروا xwww form url encoded وهنايا لا فالور
اللي غادي نصيفط في الاتريبيوت تايتل سميتها my first to do with nest.js all completed درتها هي false. ما تنساوش لا ميثود http utilisée في لا persistance هي البوست. je clique sur send ونشوفوا results. et voilà donc دلينا لا persistance. اول حاجه خاصكم تشوفوا لو ستاتيو تاعكم 201 c'est-à-dire que created يعني تكريات شي حاجه. دونك حنا في هذا لوكا عارفين بان تنديروا لا persistance يعني لا كرياسيون ديال ان تو دو. وهنا درنا لو روتور عقلتوا هذا لو روتور هو اللي تنرتورنيو ابري سيف باش عرفتوا لا بيرسيستا افيك سوكسي. هو عطاني ان اي دي اللي هو البرايمري كي. نمشيو نتاكدوا نمشيو لا باز دو دوني وغنمشي لا باز دو دوني ديالي اللي هي داتابيس تو دو لا تابل تو دو وغادي تلقاو بانه في الداتا او في لي دوني كاين عندي 1 my first to do with nest.js completed او 0. دونك اذا رجعت البوست مان encore une fois ندير my first to do وندير my second to do باش يبان لكم بان راه كاينه لا persistance. جو كليك sur send ونشوفوا واش غادي بيرسيستي encore une fois. statut normalement sur 201 وعطاني الاي دي 2. نمشي لا باز دو دوني ونفيريفي غنلقى effectivement زادنا une autre ligne هي my second to do with the nest.js avec un ID اللي هو to auto increment. حتى الا مشيتو للتيبل غتلقاوها ديكلاري برايمري كي واللي ديكلاري برايمري كي اوتو انكريمنت هي ديك لا نوتاسيون اللي هي برايمري جينيريتد كولوم. مفهوم؟ Très bien. Donc, d'abord, la deuxième notion, il y a la récupération de la masse. Alors, la récupération de la masse est très simple. Il suffit d'un nimchi service. Il y a data layer. Alors, le service d'Yana, on va installer le repository. Alors, il suffit de dire maintenant la méthode نسميوها get all to do. نسميوها اللي بغيتو. انا بغيت نسميها all to do من الأحسن. وهنايا qu'est-ce qu'on va faire? Tout simplement, on va retourner 10 repository ديالنا هي to do repository. by default تكون عندي الريبوزيتوري عندنا plusieurs méthodes منهم clear count create autre. بون حنا اللي تتريكوبيري ليا لا ماس هي find. شوفوا معايا لو روتور ديال find شنو هو. find c'est une promise اللي فيها promise ديال une liste to do. alors to do entre les crochets c'est-à-dire une liste ديال les to do. donc من الأحسن نديرو هنايا دو بوين promise يعني لو روتور promise ديالاش ديال une liste to do يعني ان تابلو ديال لي زوبجي to do. متفقين؟ très bien. دونك هنا غير خصني نديرو الاويت وهنا الا درت الاويت هنا خصني الاسينك. دونك دابا صاوبنا لا ميثود ديالنا غادي نمشيو للكونترولر. alors في الكونترولر on va créer une nouvelle fonction pour la méthode. اول حاجه خصنا نعرف اين الميثود http نورمالمون في الريست خصها تمشي بالجيت. alors هنا غادي ندير لا ميثود نسميها مثلا get all و غادي exécuter la méthode ou la retourner la méthode this service alors to do service dot ونعيط على méthode get all to do's point virgule tout simplement. هاد get خاصني نامبورتيها en haut enter. donc هي تزاد هي هنايا من @nest.js/common. très bien. donc il suffit دابا نمشي البوستمان وندير une autre tab. ناخذ هذا الURL هذا tab. نورمالمون قلنا خاصنا نمشيو بلا ميثود get ديال http هي وهنايا غادي نحط URL. جو كليك sur send خاصو ريكوبيري لا ليست ديال لي to do. نورمالمون عندنا جوج. فوالا دونك هو لونسا ليا دابا عطاني لو ريزولتا اللي هي سو فورم دان تابلو ديال لي to do. donc la récupération de la masse ça marche très bien. دابا نشوفوا la récupération ديال un seul objet. c'est très simple. Il suffit de نرجع le service ou ça une autre méthode. alors نديرو une autre méthode مثلا هنايا async get one to do وهنايا غير خصني نعطيه ان اي دي باش نريكوبيري لوبجي اللي عنده داك الاي دي. دونك هنايا نقول ليه لو تيب هو number. et après on va retourner return ديالاش await. صافي دابا راه فهمنا شنو هي هادشي هذا.
ديال this repository ou la to do repository dot باش نريكوبيري ان سول اوبجي سوفي نستعمل find one وندوز ليه هنايا لو ID tout simplement. alors دابا بقى لي نمشي للكونترولر وفي الكونترولر غادي نحاول نصاوب une nouvelle méthode باش récupérer une seule او un seul objet. خاصني نستعمل لا ميثود get ديال HTTP ولاني خاصني ندوز ان سيغمون اللي فيه الاي دي. دونك باش ندوز ان سيغمون ان نوفو سيغمون يلزمني ندير دو بوين ندير السيغمون غادي نسميه اي دي مثلا وهنايا غادي نديكلاري اون ميثود مثلا get وهنا باش نريكوبيري لا فالور ديال داك لو سيغمون ديناميك اللي هو سميناه اي دي يسوفي انني نستعمل واحد لا نوتاسيون سميتها param. هو هاد param غادي نقول ليه لو نون ديال لو سيغمون سميناه هو اي دي. هذاك الشيء اللي كاين في هذاك لو سيغمون غادي نحاول انني نعطيه اون فاريابل. دونك هنا لا فاريابل نسميها مثلا باش ما تلفوش نسميها my id camel case de type number tout simplement. et après غادي نعيط على لا ميثود اللي كاينه في السيرفيس. دونك on va retourner return this dot لا ميثود سميناها my id توصل لنا انفورماسيون من لو سيغمون id. دونك بوين فيرغول نديكلاريوها s5 لانه لو روتور est une promesse s5. alors باش نيكزيكوتي دابا هاد لا ميثود اشنو غادي ندير؟ غادي ندير سلاش todo اللي هو تتابليكا على كاع لي ميثود هنايا سلاش شي حاجه شي اي دي. الوغ غادي نشوفوا معايا شنو هما لي زايدي اللي عندي 1 و 2. دونك بور ريكوبيري ان سول اوبجي غادي نستعمل url suivant نزيد عليه الاي دي ديال ليليمون اللي بغيت نريكوبيري ونمشي بلا ميثود كاين. جو كليك سور send نورمالمون خاصو ريكوبيري ليا لوجي كي كوريسبون. الا درت هنايا 2 غيريكوبيري ليا لوبجي اللي عنده الاي دي 2. دونك سا مارش تري بيان. لو بروبليم هو ملي غادي ندير مثلا 5 ساشون 5 ما عنديش اش غيوقع؟ اعطيني 200 sachant que le résultat ما كايناش خصني exécuter une exception في هاد لو كا. alors باش exécuter une exception dans le cas où ال ID n'existe pas c'est très simple. غنمشي ل to do service وهنايا قبل ما نروتورني نحاول نكري une variable const نسميها مثلا found وهاد لا variable اللي غادي نستوكي فيها l'objet récupéré. دونك هنا غنفيريفي داك لا variable إذا ما كان فيها حتى شي حاجة undefined في هاد لوكا غادي نexécuter une exception true new not found exception نديرو ليها entrée دونك امبورطات اوتوماتيكمون هي not found exception من @nest.js/common. alors هنا غادي ندير un message مثلا this id ندير مثلا id هو باش نافيشيه سوفي ندير دولار id is not found مثلا. هذه هي ليكسيبسيون اللي غادي تفيجواليزا. sinon donc on va retourner what on va retourner l'objet اللي هو كاين عندي في لا variable found. look the result maintenant. alors غنمشيو للبوستمان. جو كليك سور send خاصها نورمالمون تيكزيكوتا دابا ليكسيبسيون. لاحظوا معايا الميساج ديال ليكسيبسيون this id 5 is not found و statut هو 404 ما بقاش بحال قبيله اللي هو 200. par contre الا درت هنايا ان اوبجي كي existe déjà je clique sur entrée automatiquement récupérer son problème. اللي بقى لينا دابا شنو هو لا سيبريسيون. دونك نمشيو نديرو لا سيبريسيون سي تري سامبل اوسي. غنمشي للسيرفيس. شوفوا لاحظوا معايا ملي تنخدموا بلا نورم او بلا بان فريم ورك تولي داكشي بيان ستركتوري او بيان في او كلير كلير وحتى في لا مانتونونس سكيلابل. داكشي علاش سكيلابل داكشي علاش ايفولوتيف لان تخدم لو موديول غدور هذا لو موديول بغيتي تيتيليزيه في ان اوتر بروجي نيست جي اس سوفي انك تامبورتيه وتزيدو في الاب موديول دوت تي اس.
Donc on a déclaré une autre fonction. Donc on a le service sync. نسميها مثلا delete to do. حتى هي غير خصني ندوز ليها الاي دي ديال الاليمون اللي بغيت نسوبريمي. دونك نديرو اي دي نمبر. اي ابخي بون حتى هنا لا ميم شوز. راه قبل ما تسوبريمي من الاحسن انك تريكوبيري الاليمون. نديرو هادشي. الوغ نديرو مثلا اون فاريابل to do غادي نريكوبيري فيا هنا هي get one to do. دونك ندير هنايا this dot لا ميثود get one to do هي. وهاد لا ميثود خصني ندير فيها نورمالمون هاد لا ميثود راه او سان سو ميثود راه كاين تنفيريفي واش لوبجي كاين في لا باز ولا لا. ومن بعد اذا ما كانش سيكوتي ليكسيبسيون. من بعد الا كان تيريتورني ليا لوبجي هو اللي بغيت حتى انا في تو دو. دونك انا غنقول بغيت من بعد نكتب ديال تو دو اشنو غادي ندير. الا لقاه بيان سور غادي ندير ليه لا سوبريسيون. دونك لي سوفي ندير بون الا تسوبريما ستادير اصلا غيعطينا ليكسيبسيون. دونك غادي نتيستيو دابا هادشي. باش نتيستيو شنو غادي نديرو تري سامبل. اول حاجه لا سوبريسيون غادي نمشي الكونترولر ونديكلاري اون اوتر فونكسيون. الوغ هنا لا سوبريسيون الا كنتي خدام بالريس لا نورم ريس خاص ضروري نمشي بالديليت وفي الديليت خاصني ضروري ما نصيفط الاي دي ديال الاليمون اللي بغيت نسوبريمي. الوغ حتى الديليت هادي خاصها تامبورطا اون. دونك زاد message سلاش كوما. غادي نسوبريمي او غادي نكري اون فونكسيون سميها مثلا delete one to do. الوغ هنا غير خصني نريكوبيري الاي دي. باش نريكوبيري غادي نستعمل @params ولا param. لو نون ديال لو سيغمون سميتو اي دي. ومن بعد نعطيه اون فاريابل اي دي اللي غادي تكون تيب نمبر. فوالا تري بيان. الوغ دابا غادي نعيط على لا ميثود اللي ديكلاريت في السيرفيس. لو سيرفيس ديالي هو to do سيرفيس. لا ميثود هي delete to do وغادي ندوز ليها لو اي دي. يلا اجي نشوفو لو ريزولتا ديال هادشي هذا. الوغ باش نتيستيو تو سامبلومون تمشيو لبوستمان. غادي ناخد نفس اليو ار ال اللي كان عندنا نديرو اون نوفيل تاب. لا ميثود اش تي تي بي يوتيليزي خصها تكون هي هي نعطيوه اليو ار ال وفيها لوبجي اللي بغيت نسوبريمي. جو كليك سور ساند ونشوفو لو ريزولتا. دونك عطاني 200. نمشي نفيريفي لا ليست ديال لي تو دو خاص اوتوماتيكمون ما يبقاش عندي هذا. دونك كنكليك على ساند خاصو يبقى عندي غير لو بروميي. شوفوا واش غادي يعطيني لو بروميي. دونك دات لا سوبريسيون. الوغ نمشيو دابا للسيرفيس ونصاوب اون فونكسيون ديال لا موديفيكاسيون. الوغ async نسميها update to do. اول حاجه غادي نريكوبيري الداتا اللي بغيت موديفيي لوبجي والاي دي ديال لوبجي اللي بغيت موديفيي فيه ديك الداتا. دونك اول حاجه بون انايا الداتا غادي ندير to do data to object وانستونسيها من لا كلاس to do data to object. وغادي نستقبل الاي دي وهذا الاي دي يكون دو تيب نمبر حيت هو البرايمري كي. شنو غادي ندير تري سامبل. اول حاجه باش نموديفي كيكو شوز خاصني فيريفي واش il existe دابور او لا. دونك غادي ندير لا ميم شوز نريكوبيري لوبجي اللي بغيت نموديفي ها هو. من بعد لا ريكوبيراسيون غادي ندير to do دوت تايتل نافيكتي ليه تايتل completed. الوغ ملي جبت هاد التايتل والكومبليتد الوغ غادي ندير لا ديستركتور غندير هنايا const ان اوبجي وهاد لوبجي غندير فيه title فيرغول completed. غادي نافيكتي ليها الداتا اللي جايه عندي في الارغيمون الاولاني اللي هو to do data to object. فوالا بوين فيرغول
وهكذا قديت نريكوبيري title et completed. Nice. Et après, اش خصني ندير to do dot save. Voilà. وهنايا هنا غادي يدير لا موديفيكاسيون. دونك غنقول ليه wait. ومن بعد on va retourner l'objet اللي درنا ليه لا موديفيكاسيون. return to do. alors هنا السؤال مطروح كيفاش عرفنا غادي يدير لا موديفيكاسيون؟ لان هذا لو كود بحال اللي درنا ديال create الفرق ما بيناتهم هو ان هذا تنريكوبيري ان اوبجي والاولاني تن انستونسي ان اوبجي. دونك هنا راه الناس جيس تري انتيليجون. اون فوا تلقى هذا لوبجي اللي غيدير ليه سيف غير ديجا ريكوبيري تعرف بان غدير لا موديفيكاسيون. اون فوا تيشوفك درتي لانستونسياسيون بحال لو كان الاولانيه اللي درنا في الريبوسيتوري. الوغ نمشيو الريبوسيتوري ديالنا غتلقاو بانني كنت ندير لانستونسياسيون. شوف هنا تن انستونسي ان اوبجي ماشي تن ريكوبيري ماشي شي حاجه ديجا اكزيست. الوغ اون فوا تعرف بان هذا لوبجي عاد دار ليه لانستونسياسيون تد اكزيكوتي سيف تيدير لانسيرسيون صافي باي ديفولت. باغ كونطخ هنا ملي تيشوفك ما درتيش لانستونسياسيون ريكوبيريتي ان اوبجي ديجا اكزيست اون فوا تد اكزيكوتي سيف تيدير لك الابديت صافي. مفهوم هاد لا نوسيون؟ هادشي هذا راه كاين في لارافيل ديال بي اش بي تقريبا نفس لا فيلوزوفي. دونك باش نتيستيو دابا هادشي هذا غادي نمشي اونكور اون فوا للكونترولر. الوغ في الكونترولر اول حاجه باش ندير لا موديفيكاسيون في ريست اي بي اي خاصني نمشي بلا ميثود بوت. وفي لا ميثود بوت ضروري خاصني نعطيه لو اي دي ديال الاليمون اللي بغيت نموديفي. الوغ هاد البوت هي خاصني ندير لها لامبورطاسيون من نيست جي اس كومن. فوالا وغادي نديكلاري اون ميثود نسميها مثلا update one to do. وهنايا غنستقبل الداتا اللي غادي تونفويا فيا لو فرونت اند فيا لا نوتاسيون بادي. الوغ هنا غادي نعطيها اون ولا ان اوبجي دو تيب to do data to object. وخاصني نريكوبيري الاي دي اللي دايز لو سيغمون فيا لا نوتاسيون بارام. وهنايا غادي نقول ليه لو نو ديال لو سيغمون هو اي دي هو هذا اللي دايز في البوت سيغمون ديناميك. نايس. اشنو دابا خاصني ندير؟ تري سامبل اون فا روتورني return لا ميثود اللي ديكلاريت في السيرفيس. دونك to do service دوت كاين لنا لا ميثود update to do وغادي ندوز ليها to do data to object et le id. tout simplement حنايا نسينا اون فاريابل اللي غادي نافيكتي ليها الداتا جايه فيا لو سيغمون دو تيب نمبر. فوالا غادي نشوفو دابا لو ريزولتا ديال لا موديفيكاسيون. لا ميم شوز غادي ناخد مثلا هاد لا لين ونكري اون نوفيل تاب وغادي نختار لا ميثود HTTP اللي هي البوت وغادي نموديفي لو بروميي إليمون اللي هو اللي عنده الاي دي 1. وهنايا في بادي إنا نختارو الاكس www form URL encoded ومن بعد غادي نعطيه لو شون title نقول ليه مثلا this is my first to do updated وهنايا completed مثلا نقول ليه false. سي بون جو كليك سور send ونشوفو لو ريزولتا. دونك داكشي اللي غنستقبل في البادي ها هو ولو سيغمون ها هو. شوفوا معايا النمبر 1 ها هو دار لي لا موديفيكاسيون. تاكدوا نشوفوا قبيله كان عندي my first to do with nest.js غادي نكليك على send ونشوفوا واش دار لا موديفيكاسيون. فوالا دونك ولات this is my first to do و completed false. دونك هكذا قدينا اون API via nest.js l'alternative de Express.js. Vraiment, c'est très sophistiqué. Surtout, il se base sur Node.js, l'environnement d'exécution JavaScript côté serveur, le plus rapide du monde,
واللي خلى ان جافا سكريبت تولي قويه بزاف، انه وليتي ديفلوبي لو كوتي فرونت و لو باك وحتى لا باز دو دوني فيا جافا سكريبت. دونك هادشي اللي درنا دابا بغينا نفيزواليزيه فريمون بون ابليكاسيون فرونت. دونك انا ديجا كنا صابنا واحد لا فيديو في لاشين على فيو جي اس، وكنت ديفلوبيت لا بارتي فرونت فيها لا جيستيون ديال تو دو. غادي نحاول نكونيكتي دابا هذاك الابليكاتيف مع هاد لا بي اي. كيفاش غادي ندير؟ اول حاجه غادي نمشي لديك لاربوريسونس اللي هو فيو تو دو 2. ننصحكم انكم تمشيو تشوفوا ديك لا فيديو بيان سور وتابليكيوها. غادي نلونسي لو سيرفور ديال Vue.js. Alors باش لونسي ان سيرفور Vue.js il suffit d'exécuter la commande suivante: npm run serve. Je clique sur entrée. Donc كما قلت لكم لو بور 8080 غادي نلونسي هاد لو بروجي. نمشيو للنافيغاتور وغادي ندير الURL ديال l'application Vue.js. Voilà, donc list of to-dos. Normalement نجي نشوفو في الانسبكتور واش كاينه شي ايرور. ساشون دابا حنا راه كنا اونجسترينا ان نوفو فوالا. هنا تيقول لي ما يمكن ليش تكونيكتا لانه كاين الكروس ولا الكورس not access control allow origin. حيت علاش؟ حيت عندي انا الفرونت عنده ان نون دو دومين افيك ان بور اللي هو 8080 وهذا ان اوتر نون دو دومين اللي هو فيه لو بور 5000. دونك هنا تولي عندي هاد لا نوسيون ديال كورس. باش الالوي في لو بارتي او لا بارتي باك اند انه نيمبورت كيل فرونت يمكن ليه يكومونيكيو مع هاد لا بي، سي تري سامبل انني ناكتيفي الكروس. شوفوا معايا كيفاش غادي نابليكي او ناكتيفي الكروس في نيست جي اس. غنمشي لمين دوت تي اس وغادي نجي لهنايا ووسط الفونكسيون بوت غادي نستعمل هاد لوبجي اب دوت enable course. c'est une fonction enregistrée. غادي نشوف واش دونك هو تيدير لينا لا روديماراج ديال نيست. سي بون سا مارش. دابا غادي نمشي للنافيغاتور وندير ريفريش ونشوفوا واش باقي نفس لو بروبليم. دونك اوتوماتيكمون ولا يقدر يكومونيكي مع نيست جي اس لا بي اللي عاد ديفلوبينا. alors باش نتاكدوا اكثر غادي نحاول ناجوتي اون نوفيل تو دو une nouvelle tâche. Donc ندير مثلا learn nest.js and angular on in bright coding. Je clique sur entrée. donc هي تاجوتات. غادي نرفرشي لا باج نشوف واش كاينه ولا ما كايناش. alors ها هي كاينه. نمشي لا باز دو دوني ونفيريفي واش كاينه parmi les données ديالنا. alors نرفرشي لا باز. فوالا دونك هو عندي لا بروميير اي لا دوزيام. ثاني حاجه غادي نستعمل حتى لا بي اي او لا البوستمان ونشوفوا واش تاجوتا ان نوفو اوبجي تو دو. فوالا ها هو. دونك وليت نقدر نكومونيكي ديريكتومون مع لا بي اي ديالي. حتى لا سوبريسيون بوتيتر غادي تكون لي فونكسيون تري بيان. جو كليك سور ديليت نسوبريمي هذا طلع ليا l'alerte ou la confirmation. On va vérifier si effectivement tu supprimes la base de données. Refresh. Voilà, donc tu supprimes. Le postman. On va si l'API fonctionne très bien ou pas. Donc, الناس اللي هما باغيين تعمقوا اكثر في هذا الفريمورك اللي هي سي اون ريفوليسيون ان شاء الله غادي تكون بغيتو تعلموا ليها مزيان خليوها ليا في لا بارتي كومونتير وان شاء الله نحاول ندير اون فورماسيون بروفيسيونيل اللي تنشرحوا فيها لي ديتاي ديال نيست جي اس. وكما قلت لكم في البلاتفورم برايت كودين راه كاينين دي فورماسيون تري بوينتو. مثلا انجولار كما قلت لكم الا بغيتو تشوفوا تعلموا التايب سكريبت راه غراتويتمون هذوك لي بروميير فيديو. هاد لا فورماسيون ان بو بري فيها تقريبا 170 فيديو على انجولار اللي هي بيان ديتايي. لا ميم شوز بور لي زوتر فورماسيون بحال سيمفوني 4 اللي هي كومون كريي